نتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، تكونوا في احسن الاحوال. خوتي قبل كل شيء بغيت نشكر الناس اللي التحقوا بنا جداد في لاشين، كنشكركم على الثقه ديالكم وعلى الوفاء ديالكم. وكنشكر الناس اللي بداو معايا لاشين ملي كانت عندي 30 ابوني ولا 40 ابوني وبقاو غاديين معايا حتى دابا الحمد لله. كنشكركم بزاف اخوتي، وكنشكر الناس اللي كتبارطاجي لي فيديو في لي جروب في الواتساب. كنشكركم بزاف ومرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا خوتي الفيديو كيف ما وعدتكم امبارح ملي كنت درت اللايف كنت قلت لكم غادي نهضر لكم على التجمع العائلي. بزاف ديال الاخوان طلبوا لي ندير هذا الفيديو هذا، ووعدتكم ندير هذا الفيديو. بزاف ديال الاخوان كيقول لك عافاك اخويا هضرنا على هذا الفيديو وهضرنا عليه، ووعدتكم البارح انني غادي نهضر لكم عليه ان شاء الله. غادي نحاول نهضر لكم على هذه المساله هذه هي على حساب التجمع العائلي، شنو الشروط اللي كيطلبوا لكم وشنو المسائل اللي كيطلبوا باش يمكن تطلب لشي واحد تجمع عائلي. كيفاش دير تجيب شي شخص معاك تجيبو لهنا لايطاليا، المراه كيفاش دير تجيب الراجل ديالها، ولا الراجل كيف يدير يجيب المراه ديالو، ولا تجيب الابن ديالك. المهم هاد الشروط هادو كتنطبق عليهم بجوج. غادي نحاول نشرحها لكم اخوتي، وغادي نبسط لكم هاد الامور هادو باش الناس تفهم، والناس اللي ما فهمات شي حاجه تحاول تخلي لي كومونتير وغادي نحاول نجاوب خوتي. اي كومونتير خليتوها لي غادي نجاوبكم، غادي نخلي لكم الايميل ديالي، واللي بغى يهضر معايا بريفي ولا شي حاجه مرحبا به. مرحبا خوتي، القناه ديالي مفتوحه في وجهكم ومفتوحه في وجه الجميع. بالنسبه خوتي للتجمع العائلي، الناس اللي كتبغي تجيب شي حد راه ماشي بالضروري تكون عنده باسبور احمر، تكون عنده ناسيوناليتي، ولا تكون قاوريه ولا قاوري. ماشي حيت شي بعض الاخوان تيقول لك انا قاوريه بغيت نتزوج بها، راه الا ما كانتش خدامه راه ما يمكنش اخويا تجيب. تكون خدامه وتكون عليها مطابق عليها الشروط. هذا راه يقدر يكون شخص جا غير 3 سنين هذه الايطاليه ويكون ريغولا، يكون الوريقات ديالو كلهم مريقلين ومسائل اللي ممكن يجيب واحد السيده من المغرب ولا بنت بغات تجيب راجلها تكون غير هاد الشروط هادي منطبقه عليها، غادي تجيبوا شي شخص. غير المهم سمعوا معايا هادشي هذا خطوه، سمع معايا كاع لي زيتاب ان شاء الله، وغادي نفهم لكم كاع الامور، وغتستافدوا ان شاء الله معايا في هذه الحلقه هذه. ما تبخلوش عليا باللايك الدراري، ديروا لايك للفيديو، ما تبخلوش عليا بلي بارطاج في الواتساب في لي جروب في فيسبوك. بارطاجيو اخوتي باش نتوما كتعاونوا معايا. اول حاجه اخوتي، قبل ما كتقدم بهذا الطلب هذا كيطلبوا كونطراتو دي لافورو، كيطلبوا كونطرا ديال الخدمه، كونطرا دي لافورو تيمبو انديتيرمينال. كيطلبوا كونطرا دي لافورو تيمبو انديتيرمينال. تيمبو انديتيرمينال اخوتي عقد دائم. هاد المساله هذه هي، حيت ملي غادي تجيب واحد الشخص ضروري خصك تكون خدام، والخدمه ديالك ما تكونش مثلا فيها غير عقد مثلا فيه 3 شهور، ولا خص تكون فيه مثلا واحد المده ديال مده يعني عقد دائم، لانك راك ديما خدام. تقدر تجيب واحد السيد وغادي تجيبو يعيش واحد العيش كريم هنايا. يعني هاد المساله هذه هي ركزوا عليها خوتي اول حاجه. ولا ما عندوش كونطراتو دي لافورو تيمبو انديتيرمينال، كاين واحد النوع ديال الناس اخرين اللي كتكون عنده بارتيتا ايفا، يعني ما كتكونش عنده، يعني كيكون خدام من راسو. بارتيتا ايفا الاخوان يعني باش نفهمها للاخوان والاخوات اللي معنا، مثلا الا كان شي شخص عنده شي صالون، مثلا صالون ديال لاكوافور ولا شي حاجه بحال هكا، كتكون عنده واحد لابارتيتا ايفا، كيكون فاتح واحد لابارتيتا ايفا. كيديرها كيفتحها منين يلاه كيفتح هذا المحل هذا ديالو، ومنين كيسد هاد لابارتي تاع ايفا كيسدها. اوكي خوتي، يعني ملي كتفتح انت هاد لابارتي تاع ايفا كتكون عندك انك كتكون بحال كي كنقولوا تاجر، يعني كتكون خدام على راسك كي كنقولوا، وعندك واحد المدخول شهري، ولا يعني واحد المدخول اللي كيكون واحد المدخول رسمي. وتيطلبوا لك اخوتي من بعد انت ملي كدير هاد ملي تفتح كي كنقولوا هاد لابارتي تاع ايفا. كاين بارتي تاع ايفا صالون، محل بيع وشراء، محل تاكزات، محل كيبيع تليفونات، قهوه، ريستورا، اي واحد كيفتح ملي كيخدم في هاد لي دومين هادو كيفتح هاد لابارتي تاع ايفا. كيطلبوا لهم بجوج نفس الحاله، تكون الا كانت عندك كونطراتو دي لافورو تيمبو انديتيرمينال، ولا عندك بارتي تاع ايفا كيطلبوا لك في الريديتو تكون فيه 8 ديال المليون، 8000 اورو العام اللي داز، يعني السنه الماضيه. كتكون عندك فيها وصل الفوق 8000 اورو. 8000 اورو يعني كتكون كتعداها. قل من 8000 اورو ما يمكنش تجيب شي شخص اللي كيقولوا له في الكود تكون فيه
8000 اورو. بالنسبه للناس اللي ما فاهمش هاد المساله، مثلا يعني شحال كيتخلص هاد الشخص هذا في الشهر، تيكون عنده واحد الصالير مزيان، كيكون كيفوت واحد 800 اورو ولا 850 اورو، يعني كتجي في الشهر فوق 8000 اورو، كتجي في العام فوق 8000 اورو، يعني في العام تكون كتجي ديك 9 المليون 10 ديال المليون. المهم هاد المساله هادي اللي هي ضروري تكون عنده في الريديتو العام فيه تكون مديكلاري قانونيه عنده، يعني تكون عنده في الريديتو ديالو فوق 8000 اورو، يمكن يتقدم بهذا الطلب اخوتي. وتكون عنده الكونتراتو دافيت، الكونترا ديال الكرا. الكونترا ديال الكرا اخوتي، انت كيما كتعرف ملي كتمشي عند شي شخص كتكري منه، راه كتمشي انت وياه كدير واحد الكونترا ديال الكرا، وكونترا ديال الكرا. الا ما عندكش الكونترا ديال الكرا كتكون عندك لوسبيتاليتا. لوسبيتاليتا خويا كيفاش نشرح لكم لوسبيتاليتا الا انا مثلا عندي الكونترا ديال الكرا في سميتي، وانت صديق ديالي مثلا ساكن معايا، ولا انا مسكنك معايا فابور ما كتخلص والو، ولا مثلا كتعطيني واحد لاباي وندخلك معايا، كندير لك واحد لوسبيتاليتا. هاد الشخص اللي كيدير لك لوسبيتاليتا تكون عندك غير لوسبيتاليتا انك راك ساكن في ديك الدار. هاد لوسبيتاليتا اخويا اللي داير لك هو داك الشخص، هو اللي الكونطرا سميتو، ملي كيبغي يجيب شي شخص، يجيب لك شي حد مثلا انت ملي تبغي تجيب الزوجه ديالك ولا، هو اللي كيمشي وكيتكلف وكيدير لها حتى هي لوسبيتاليتا، كيدير لها لوسبيتاليتا انه يستقبلها في داك المنزل اللي هو عنده الكونطرا في سميتو. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه المساله هذه، وتكونوا لا ما فهمتوش شي حاجه خليو في لي كومونتير، وانا معكم اخوتي، وغنخليكم حتى الايميل باش حتى الناس اللي ما عرفات شي حاجه نعاود نزيد نشرح لها اكثر. يعني هذا السيد هذا هو اللي كيدير لكم لوسبيتاليتا باش يمكن تقدر تجي لعنا. اوسبيتاليتا كتسمى خوتي، وواحد لا سيرتيفيكاتو، يعني واحد الشهاده. كيجي واحد الشخص من البلديه، كيجي للدار وكيشوف شحال من شخص عايش فيها، وهاد الدار شحال ممكن تستقبل ديال الناس. الا كانت دار كبيره مثلا تكون ممكن 5 ديال الناس ولا 4 ديال الناس مثلا. الا ديجا داك السيد ساكن غير هو وداك صاحبو اللي داير له لوسبيتاليتا، مثلا مازال عنده الحق يزيد واحد اخر ولا جوج اخرين، ماشي مشكل. كيتكلف يعني داك الخبير كيعمر داك الرابور في البلديه انه ممكن يزيد يستقبل شي واحد، ولا كان الزوج ديالك ولا ساكن غير بوحدو، ممكن حتى الكونطرا في سميتو حتى هو خصو يدير هاد المساله هادي. هي واحد كيخرج كيدير واحد سيرتيفيكاتو كيديرها من لا الكومون، يعني كيخرج واحد من البلديه كيشوف الدار وتيعطيه هاد السيرتيفيكاتو هادي، وحتى هي كيدفعها باش يعني هاد الشخص هذا اللي غادي يجيبك يستقبلك راه عنده الدار كبيره ممكن يستقبلك فيها. اوكي خويا، كيطلبوا لك كوبيا دي باسابورتو، كيطلبوا لك فوتوكوبي ديال الباسبور بريما باج، كيطلبوا لك الباج الاولى خوتي، كيطلبوا لك لاتو ديال الماتريموني، كيطلبوا لك اخويا عقد الزواج اخويا، كيطلبوه لك ديال الزوجه ديالك، كتصيفطوا لك وكترجموا بالطليانيه وكديروا لابوستيل يكون مصادق عليه، وكديروا لابوستيل وكتصيفطوا لك لهنايا. كيطلبوا لك حتى العقد ديال الزواج ديالك باش انت كتعمر الورقه. ملي كتعمر هذه الورقه هذه كيطلبوا لك هذه المساله هذه، كيطلبوا لك لاتو ديال الماتريمونيو، وكيطلبوا لك وفي حاله الا كنتي غادي تجيب الابن ديالك بلاصه لاكت ديال الزواج، كتعطيهم عقد الازدياد ديال الابن ديالك ولا الابنه ديالك، ولا المراه الا غتجيب ولدها ولا كيطلبوا لها عقد الازدياد، يعني بلاصه اللاكت ديال الزواج، وتكون مغاليزي مترجم بالطليانيه ومغاليزي وابوسيل. يعني هاد المسائل هادو خوتي هما اللي كاينين، وكنحاول كنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو. غادي نحاول نراجع لكم هاد المساله هذه باش نحاول اخوتي باش تعرفوا الامور كيفاش دايره، ولا ما عرفتوش شي حاجه ولا ما فهمتوش شي حاجه خليو لي في لي كومونتير وانا معكم اخوتي. بالنسبه خويا في الاول كيطلبوا كونتراتو دي لافورو تيمبو انديتيرمينال، كونتراتو دي لافورو يعني عقد دائم، وكيطلبوا ولا ما عندكش اخويا يعني كنت فاتح بروجي ديالك كيطلبوك بارتيتا ايفا، وتيطلبوا لك الريديتو ديال لانوس كورسو، يعني تكون كيتعدى المدخول السنوي ديال العام الفايت كيكون تيتعدى 8000 اورو. كيطلبوك اخويا كونتراتو دافيت، الكونترا ديال الكرا. الا ما عندكش اخويا تكون عندك لوسبيتاليتا كيشرح حتى انك راك ساكن مع واحد مع داك الشخص، وداك الشخص هو اللي كيدير لك لوسبيتاليتا انه مسكن معاه الصديق ديالو ويعني مسكنوا معاه. ولا اخويا كيطلبوا لك
كيطلبوا لك واحد السيرتيفيكاتو، واحد كيخرج واحد الخبير من البلديه وكيشوف هاد الدار هادي واش ممكن يعيشوا فيها مثلا. ممكن تقدر تزيد شي واحد اخر وشحال ساكن فيها، وكيعمر واحد لارابور وكيدفعوا، كيعطيك ديك السيرتيفيكاتو كتدفعها، وكيعطيوك لاكت ديال الماتريمونيو الا كنتي غادي تجيب الزوجه ديالك لاكت ديال الزواج، ولا كنتي غتجيب الولد ديالك اخويا غيجيب عقد الازدياد. بالنسبه لاي ورقه اللي غادي تجيبها من المغرب خصها تكون مترجمه بالطليانيه ابوستيل ايغاليزي اخوتي، يعني تكون فيها مغاليزيا ودير لها لابوستيل. يعني هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى تكونوا استفدتوا اخوتي. الى فيديو قادم ان شاء الله.